بقى ترى نقرأكي باطع بمحرار باطع بأنت تزاربي محرار باطع إذا أنا يتقوم تزبل كان نجن كيد حسبة أنا دحر صبعاتي دحر 10 سنة حتى يتصبى عنهم الساعة ناير تراوي قبل بيا بزينو بزتجبره حاوكو 5 الكيلة تنود جعانو الساعة يتصبى عنهم الساعة تمتص إرتراو مخانو نخفلت كم تيجي تمتصفلت إيه من البعض تسعة حتى برسنت زي أمنا زم حبرة سبنايو زم حبرة سبناتي زم حبرة تقرأي تعوات من البعض حجي تجارو بحد غلطة سبعة دقيقة مزنيهم دعنا نتصنع وجعني أودني من البعض نصه من البعض تسعة حتى برسنت حتى برسنت حق زنيلو من البعض سديد الله كيكون كنسب تجاجيو الساعة إذا صبيا زلهو الساعة توصياتها حوا حافتا أنا تكتبر مخانك يا رسعتني كل زوجاتيو تقراوي إرتراوي بزي حجزو بوشتي دائما مقلين اندافس حوات استعمزة السنة اللي بيدلني الساعة وصانا مطرش تطريفات نزل حجي لا أنا زحطة كله سنة زيد الود جاقانو متجمريا الساعة صار في جميرة أنا حتى سلا زيد اللي أنا قدم سلا زيد اللي الساعة وصايا قديمة إرتراو مخامي الرجاء تصمم دائما يكون كتنا بعشر بابا زيادة تأخلا زابد بابا بحق ولا كله خنيه بري زحتي تأخلا كابزن العلي نتصم دون دحر كتفرس لنا تبقى سلخي قال لنا قرك نقبرينا مالتي أنا ركا حاسة مصورة فتيكم صليكم بحق حاجة وين تخونكم تصوم تاخذوا كلكم فتيكم صليكم مسراوي كلكم سمعنا ود جوجان تصوم دو أنا خابتم زدوق فيهم جن نحنا ولا تتصامينا أي تتصامدنا قد محجون تتصاميدهم كلهم أصلا خلوا حنتي إرثا نبينا وجاتهم حتى فرحنا زي كنا نتصامرن نحنا مريتهم من نتصامدهم لا بحاجة كنت سمع عندك نقرأكي كنت إرتران جيم دلوا وسكت يصرفهم نعبان تهان كذا وقد نحنا لك وقال نتصام دلي جن بنت وما بقول لا سيد صم دوس يزفرس يلا زتكني يلا قال لا ولك أو تسبيع تقرأ كعب بقول لا أي مزني أنا بايك إرتراوي أي مزني باي بخلنا أجي إرتراوي أي مزني أنا ولك أوي أنت حر صدق خينك تصرف خليه سو حجين عم بابك سايت جوروا عم بابا أنا نموت ده نقرأك كده في هذا كله بقى تأخلكي نو قصري بليا قل زبلو خد له أبقى تأتويه عايشة لكن يا كومي أنا راتا مونيكا حجمر كلا بليوم نابرو زي تعدون نخس كتعم أو معت سنحوم معت نخس خطعم حجي أخلك زازرة بازيا تأخلا نو أنا سكوت لي تلكي برخم عالتي كتصلي أنا جن كم حوخي يا أخلكي تجارو كسلكي هذي الكير عيومي خي بزحات على لو واحد يوم تقبلهم أبلعهم عستيهم عد وحدة صلاتي على يوم حما عصبت ترفع عصا زبلتناها قدامي تخاب علم عدو بلينتيا قدامي ترفع عصا زبلتنا نعرم عدو بلينتيا كيدكم عصوة نحنا كل فلطينا تحكي جن سكد حان قليلنا سراويتنا جن بزا سلزي اللعن يعطينا يالنا مالجم ترفع عصا طميات دربايات دبلتنا قدامي عدو بلينا يمس عالم زلا ليلتنا تحكي حق نبلو حجي السخي زهز بزدلو بؤونة ولا كله عمبو أموت أتبيني في الترفي زحق زكي حادة قاري سبي زحق زكي جيب عرخو كل جزء أمازن زنيا ما سميدا السخي خقص خفيف كده لخي السخي ختصرف ده لخ قبراو ملسة بدل لخي يا أخلكي حد جزء قلبت بتبالي أب حد تطوع يتبالي كم زان إسرائيل كنجركي وصو ندحري كي تطموتو مسولهم نبنا بط نبنا لط أو أخذ تسبيتي ناي سبيتي سرح حصل زي ترفع ندحري قطع تمتي لا أو أخذ عند شوكيلا يس الصحيح دي ندحريت كي تتمتي أو أتم تطوع جرجر يتبلي تطوع يتبلي على حدا تكالبتي أو حدا تطوع يتبلي قد فيها زانا جرزيا كم زانا يتسبيتي أو عندي ناي لط سبيتو عندي شوكي تخوني تكالبتي
صرفت يقولوا ما بعرفهم صرفوا جزا خفيكم ودي أخلقي enjoy your life أدخل وعتي خي تزانقعي يعللي تتصاوتي بزعبة 10 سنة نايمت قعدت عم محرار بعد زنبر لكم دي تزاربنا له أبهجم كون كله واه نبا واه زلكم عجي وتسيء كله كابزي نينا يتغطلي برهم عالف أمبوبي 100 كركر لك أمبوب ما نوصي وبحر ولا سد عند إيه؟ بعلي أخي برهم عالف لا يسمع أخي اللي أو تشوف ما خيكون أمبر بعلق ميدو موزي وديت شو خيبنا؟ برهم عالف هذا زمان من حسكم دولو حق زربا 100 كركر كله كايفون بحر ولا سبا وتيوه نحن عبرهم عالف بعلي أنا عندنا أمبوب 100 رايس كبر أنت 100 رايس خد بلوك زي قصر كمان أيوة وتصب بلوك أي قبرني مرة حنسوي بجمري أزي وازيما أنا بلوك إذا مخيكون أيكون إنكم بلوك معتي سلام معتي لخيدي خلاص قدامي بيت أنا حجي عم بابا صنع داري تقارو عم بابا سمعنا بابا نعم وانا ما سمعنا نغرقا إذا سألت كل كا إتراودي ولا تقراوايو راهو بين سيد سيدا كان لقونا أزي نحن بابا تتعاشو خلنا سؤال لنا بلد نحن أسعدوا اللي تخلنا ندي 5 صاح بدان زي زيش أنا ود شرعي صراحة بدأ تصرف في الجهة قال ود زقتها لسبيتي رسح عدي دمود بالعتا انت اللي مسلك قدفي دحن نزدليني لنا انت اللي مسلك ابزي حدا وازي ما تبعد يبكي ذا الله ادمين ات اوريجينال وازي ما يكون تقراوا يبكي ذا الله فيك أبا كندي سبات الله 4 سنة سنتر الله وازي ما حمد بلقين لعلي شو منت شو حتى شحلوا ما هذا يوم ود عمر لا ما بلوكي بلا الله ميت بلا الله بلاك نو كلا لو ميت كتكبرت لي ها بلوكين كيتلو حاولوا زي ما بلوك نو وباش له قزاي بلوك 4 سنة سنسب بابا 4 سنة سنسب سي فيك اكاونتي حجبت يدل السبسي نعو ادمين يبكي الله اوكي نعم عم بابي وين شكر كمان حديركي سلام عليكم يا ريم تزارب ده؟ لوام فراري حسرات صبوزي كوني كده معيني متحقق كون مرعي مقرت هو نايت مال على التموقع كان دخن قريش أو مخنا الله نعي كاسرتي هو خطري بيتوك دير اللي تناقل بيتي سيدي ليش كده عبسل كده بايدي خبر لي مرعي مقرت نحن شو كده خلينا نعلل لنا أنا جزانا عندي سودا حري لي انتي داخل الليل في عم بابي شكر حج انتي دي مسيرك عم بابي مقرتي تصرفا خندين تصرفانا الله تصرفي اخي قال انا حج دي تصل زلو خسي مورالي تزي بلو مابزسي حج بز قداي زي ولا حدا سبي بزعبا صمدو بزعبا عسرا قال ملا يلخم نسخم ايت العلو زراي صوم بقى ابزامي دالنا قداي ميديهم زراي غور بس لكم قداي باسكم صفت لكم قداي تروحون معكم ان جنرال يزارب زلهم بليز كن عايشكطوا زعما سوات وي مع سوات مهانو اسكم ابغمس كتتو غلغلس ابز عايشكطوا وداكم قداي يوتيوب قداي قال ملا يبقى غورلو እሱም ደኻ እንቱርፎ ለመንግስት ኤርትራ አውሽ ሀገር ደሎ አብዘለኹም ኤርትራውያን ኩኑ ተጋሩ ኩኑ አይመልከተኩም ነው ወላ ሓንቲ ደይ መልከተኩም ደይ መልከትኩም ምክንያት ከ ጉዳይ አካይዳና ተረዲኩም ጉዳይ አካይዳኩም ተጋሩኩም ኩኑ ኤርትራውያን ኩኑ ስኩም ንሕና ኣብ ደገ ዘለና ኣብዘ ዘለና ሃሊና በጢልና እንደደቀስና ተተሲና ህዝብ ንጸርፍ እጸፉና نحنا نتصرف سما واردو نحنا نوارد ولا حنتي حاجة نحنا نصمدو نخمون هزبون أيقونا
ጽምዶ እንታይ ምዃኑ ጽምዶውን እሱን ጽምዶ ጌርኩም አይትፈልጥዎ ንሕና ንፈልጦ ቶም ተጋሩ ይፈልጥዎ ቶም ውሽጢ ሃገር ደለው ግን ስለምንታይ ተጻሚዶም ንምንታይ am ተጻሚዶም በዓለም እዮም ዝፈልጥዎ ሕጂ እንተ ኺልኩም አይተልዕልዎ ጽምዶ ንዓኹም ጉዳይኩም ውን ኣይኮነ ዓቕምኩም ውን ኣይኮነ ወላ ሓንቲ ትፈልጥዎ ነገር የብልኩም ጽምዶ ጥራይኩም ሰሚዕኹም ጽምዶ ትበሉ ኣይትሸቅጡ ንዋናታቱ ግደፍሉ በቃ ማዓት ሰማታቱን ንዋናታቱ ግደፍሉ ኣይትሸቅጡ ሕጂ ብዚ ጉዳይ ይትልኩምን ትለኽበጥኩምን ጎሪ እስኻ ግን ኣነ ዕንቡብ ሓፍተይ ንስኸሲ ይትልኩ ፈትኻ እስኻ ሓደ ኣፊት ብልዒ የቱ እዮ ዋይ ንዋማና ማይተ ስራዕተይ ነው ወሰበልኻ እንድሕደይ ትጥቀሙሉ ኾንኪ እዚኣ ኣለዋ ሚድግፈ ሓቂ ኣላ እስኽሲ ላይፍ ቦታ እንድሕደይ ትጥቀሙሉ ኸምዚ ግልብት ጥውይና ንብሎ ዘለኹ ጉዳይክ ባዕልኽ ገዛኻ ከፊትኪ መቸም ዕንበባ ይፈልጠክን እየ ጠባይኪ ኣብታ ልደለኽያ ከይበፅሕ ማዕረፍ ከይገበርክላ ከምለይ ትፈልጥ እየ ግደፍ ዳ ረብሪብና ገዲፍና ኒና መሳኺ በይንኽ ወድያ ታንተ ሰቡና የድልክን በይንኽ ተሓሳብክ ጌርኪ ዝጓል ኣሉላ ዲባእስኺ ጓል ኣምስቶም ተጋሩ ዲባእስኺ ንጋሰን ሓበይ ድስ ናይ ትግራይ ባንዴራ ከዓ ትገብሪ ከይድስከው ሓቢልኪ ትወድያ መሳርሒ ግን ኣይትኾነ ሕረ ማለት ትኾኒ መሳርሒ ትኾኒ መሳርሒ ገሊዮም ማለት እየ ትረዲኪ ኣይገፍቅር እየ ማለት እየ ዕንበባ ሽኮር እንታይ ክሰምዓ ብዘይካ ብሓድ ተሰኪባ ሕጂ ከዓ ዝኩናት ከዓ በቃ ሰሙን ጌርክን ገለመለ በቃ ዝኩናት ይዕርፎ ኩናት ናይ ደገ ናይ ሚድያ ናይ ቲክቶክ ሓንሳ ዕረፍቲ ኮላይ ብረት ገለመለስ ከዓ ትምፃ ኣርብጂ እንጂ ድሮን ገለመለስ ኣይወዳኽ እንዲኽን ምስጋል ኣሉላ መዛኹም እንታይ እስከ ክሳይ ብለይኒ ኣገዳሲ ኮነ ኣይተረዲኽኒ እንታይ እስከ ኣብ ዝራስ ሜዳ ስሪኽ እያ ሕጂ ኣነ ምትፀረፍኩ ቶም ኤርትራውያን ተላዒሎም ኣነ ብለኩለኹ ክሳደይ ሓሪድኩምኒ ኣነ ጓል ኣሉላይኩም ክንሰርሑ ብል ከይትሓስብዎ ተጋሩ እስኹም ሰሩ ተበልኩም ብሓሰብ ስለ ትፀልሙና ኢኹም ኣነ ግን ሰሩ ይብልኒ መይናይ ሰሩ ዘይብል ስቶብ ተገይራታ ግን ስቶብ ይገብራ እንድሕለው ዘየቢላታ ግን ንዕፅ ቅፅልያ ሕደ የበለተራ ኣደታትኩም ኣብዚ እንዳነብዓ ሓዘንኩም ኣይትረስዑ ውሕጂ ዕንቡብ ሽኮር ሕጅስ ናይ ትማንስ ወፅያ ነራ ናይ ትማን ገለ ዓይነት ወፅያ ነራ ገለ ዓይነት ወፅያ ነራ ሕጅስ ከነሪኦኩም ዶቶም ናይ ተጋሩ ቪድዮ ናይ ትማን ወፅዩ ዘሎ እንታይ ታሪክ ገይሮም ገለ ናይ ክናት ገለመን ናይ ጥሜት ሳይ ዕንቡብ ሽኮር ናይ ላዕላይ ተውዕሉ እምበር ደለክና ፅዋር መባእሲ ዝኾነክ እንዲዩ እዚ ረእዮ እዚኦም ትገብሩ እዚኦም ንስኹም ኤርትራውያን ንስኹም ተጋሩ መበል ዝኾነክን መቸም ኣይትስእናኒኽን ቦጌርክ ተታኾሳ ጥራይ እንታይ ዓይነ ዕረፍ ኢና ተልክን ማለት እዩ ዓይነ ዕረፍ ኢና ተልክን ጥራይ እዞም ኣብዚ ብፅምዶዶ ብመዓልቲ ስዋዶ ድሽቅጡ ኣለኹም ዲኹም ኣርእይና ግበሩ ማለት እዩ ዕድላይ ሳብዮም ኣርእይና ትብሉ ተጋሩ ሓደ ሓደ ግበሩ እንታይ ዳሞ ብፉቓት ናይ ተጋሩ ዳ መዓት ማልያ ደይብሉ ቆፂርካ ደይውዳእ መዓት ኣለዎ መዓት ክፋእ በቃ ፀገም የለን መቸም ዝኾነ ሕብረተሰብ ኣነ ደኹም ዕንቡበይ ኣብ ዝኾነ ሕብረተሰብ ገለገለ ጌጋታት ኣሎ ኩሉ ሰብ ፐርፌክት ይኮነን ተረዲቂ ኣይክስኣን የሱ ተረዲቂ ኣይክስኣኒ ቦጌርክም ተተኸሳ ፀገም የለን ዕንቡበይ ሽኮር ግደፋይና ከም ስለደይ ሰምዓና በቃ ስጋዕ ብሬትክን ትውዳኣ ጋዝናክን ስጋዕ ትውዳኣ ሕሪቕኒ ንዋ ንዓይ ዘይፈለጠት ንሲ ምስክን እያ ባዕኒ ዕምበባይ ትፃረፍና ገለ ኢሎም ሸለል ስለ ዝብሉኒ ተረዲቕኒ ርእሰብኻ ዝረከ ከምቶም ሕዋፍክ ዝዘረኹ ከርእየክ ከምዝላይ እስከመየ ዘይፈለጠትኒ ልዋም ከም በዓል ምብራቕ ከይብሉ ናይዛ ሸለትከይድስዋይ ናይ ከይብሉ ክደይኮነ ስስኺ ደሓኒ እቲ ካራክተር ናትኪ ሸለል ባህሊ ትኺ መፅነ ኩሉ ቃልስና ንሓምም ኣለና ዋላኩም ኤርትራውያን ኢኹም ኢልናዕኹም ዕንቡበይ እታ ድደሌታ ከይበፅሕታ ሰማይ ምድርን ዘይተገልበጠት ክነግረኪ ጠጠው ኣይተብልኒ ክደይ ደይለመና ንሕና
حجر احنا تقبلنا انا نفسي تقبلي يعني ما انا عقوب انت على حسب التبرس على الله يا بلبان لا حتى تقطعوكم ليت من داخلتكم اتهم قالوا تم تقاربكم تم يفهمين وايكم عقوب سي ابز ميديا نو حدا لا يتركوا تبيكم عند هرانكسكم ما قد قفكم ولا عرف وين قد قفكم انت قرر دراي قد قلنا تنسى عقوب ولا تباري تتعامل الله قبر الله حواهم خلوهم عدي أبون أبو أقدشان يعملوا حنا أفقع تعامل الله كي قبر أنت تعرفني لو دقاش شغل وحسينا قرف بايت وصيه لو دقاش كن وحسينا نوامي حاولنا إلى سكر من يصدق يبصر يصدقوا كم سجدات المعاملة أنا عايزة تصرف النساء بوشتن جدا فيديو سولو أدرزي ناي سدروس إنك هتكلم أنا بقوله حق زرا كي جاي مزقبر دلو وقت مسداسن كم صيو ودي كم توطي فلتي حساب حوان تقايتنا انا دعمنا له تقراواي تقايت صدقه فما حدا نديهم صنع تقاين كلا يالو عمبابا من يشمس ادوناي لتمثل كنت تقارلو قالوا بمولو ابزي انا خصمعكم خلينا انت خبال حاضر مولو ليتي ابزي خصمعكم حاضر يعني انا عندك انا انت تعمل حتى نختصرف صنحه بحر غزا مسير طاو كينو تصرف انت لزغنا الى حق بنمصا والله انا كقبر ندمصني حم ابو يرتاو كمزيو ابو يرتاوي ممكن انا ندمو ناي بحتا جايلم صرف لي رقم ناي اتين ودو نزمه تخمم في ندم كنصرف صنحه ودو خير علون بركن محمدو فناس كبت كن احنا فورنا ندلي انا بخمسه بالكي وحدا غزي انت قدشك بقى قرفي ما تصافح حجي انا بلبي قرفي بقى شر البليا بقى قرفي امبر متزارنا ناي ترفنا رجح حتى كم دحوات زياده المسكه دي والله ما ناخذ بين خليف كود كيف عصبي تدريبي ولا انا عايق لخنه كنقركي انا حسب سارة الوام حسب بس كان دايما كل هو انتي يا تقول لي مشكلتي تي تحس كيف اللي تقول على حاجه كون انا مش حزبهم حزبنا تاجر كده حزبي تاجر حزبي تاجر وادي عي خنقرك تقاي 3 ساعات نقول سنبت يعني را 3 ساعات اكي تدبا وتحجز نيرا سوري حمام زي فلت كويت ودي اقدمهم سدزارو صلحني تودع ابي ريسو ترجعني كان وشتر قلب نيرو انت رؤوس دي قجف ولا ايفل كنت ابي رؤوس ابي نيرو كوفي نيرو نحو تحقق صنعتنا حقيزه وتحرون عوص يا حدا عليك كنزيم هروميو حقيزه تدافي تردعني حقيزه نتوم يرتراو تصرفون ميت እንዳገበርኩ انا عايز تصرفوا وانت غيراتكم كوفي بالغزايو እንዳበልኩ تردعني امزي اكل تسب حقيزه 3 ساعات مولو انا سكم انا كوفي لا نقرك كوفي لا شعو مسعنا واحد الزاربس فقادنيا تادخم يناتو بس قاطعم ريسبكت لنباخم افتم نعي ريسبكت تومني نعي زفقرن خفقري بس بيت متني زي فطم بعترداني كلهم حدا غيرهم لا شعو وانت داخم كنت مالدا صريفكنا حجب زعنا لو اخذت يعني نبزانيرا بس انغزا تابعهم 3 زولدت مناش مازا سمدو يديو انت ذا ترجع بليا ترجع مسكان هذا يا تا انترايت بقدماي تطليمت بالزبر السبعي بيدو تفراد زنبرت هو 3 زولدت كباخو هو نعايلا خومي لايلاسي ولا بزغزايس دحان
حنقدفي تقاقي هذا حنقدفي إلنا سردينا يانا ملو ليتن محلتن أنا عندي عاريني قراتي متين ريجو تردهني أزي متين ها أزي أنا لوا أزي شعور تاعت بلنا لوا حبرة سوكت تنكفات بلنا حبرة سوكت تنكفات عاد رفع أرمين قال له أبز جزاي تردهني أتام حزاي أكو قند بلنا قلنا نورمال نرمر ببنا أنا عام وايد سوينا أنا أدرس يفت عندي صبي تنقاي حاوي تمالسي أنت خونكي تمالس صاريف كني لا تني هو سلاز صرفك صريفك هو أنت تقبل حبرة سيبت صريفك ليا أخبرك كل تبعيرنا نحن حبرة سيبت صريفكس أنت إلى خبرك قلنا عقينا أنت خبرك حبرة سيبت صريفك وأنت جاكان صريفي لا رئياتني ترجعني تقاي وأنت جاكان حجي أنس ما نيتمن صوت جاكان بارسي أنا كنا أملاك بس أنا كائنات علينا شعو أنا أنت إذا شعو نايم أصدق اللي أصدق سمع هو نايم أصيله أنا قرأتني أنت يعني نعيمت قرأ إيه قرأ واسمعني لي أنا حواتي ما تصرف لي نايم أصيو نقدر إن نايم أصيو أنا كو حواتي كتب لي أدت قراكم زي لا تني سمعني لي أنا قرأت أنا تكا سمعت خليها كاملة ندوت صحيح سمعني لي أدت قراكم زي أتبني لي تقارو ترف عصا ترف إيطالي مش تبلنا هو كم تقول بزحف كم سلكي خلي حج خانا ود جانا نحيا بالكتننيو نايم بقى زوكلي لي أنت حملة السبت جنا تبليو زلك خايلة حملة السبت جنا ود جانينا حملة السبت ينبرك خبر عين برك خنيلة حج جنسي أنت يتشجر تبلقوا نحيا ورد بينا ندخل بيك خم تقبل قبرك كيلاتني ترى دهاني قال أد نايسان حاجة شور متى أفتك زيوران ردخي كم تزبلو قبابيرهم أي أمم يوم تجينا حواتي لاتني قال شعورنا بإرتراويان ملو أد إرتراوي جاشور متى وداز قبرة فيديو خمس ألكي شعبي أخاني زي رشان حواتو عمات حواتي لا زي بعد صرف الترف عسان قلن أتقدم لنسي أبيلاتني رزق أخذ لك يلاتني رزق أخذ لك يحوات كرسوا بخلي لهم يملاتني أنا سجاي ماتو الساعة نحبرة سبيتن كيف أنا نحبرة سباقيتهم كوب قبل حامل كأجرية هو كسر حجي خلنا نقولكي حسب إذا أزارك زاسب زيا حزب تقرأي أب تيك توك كله من اللي بلا حزب تقرأي أب تيك توك كتسعرف اللي بلا ترديكي إذا أب من قد أدخل زلا ترديك دلو إذا أمس أخت لمن إذا أمس أب تيك توك صرخ تقبل حزب تقرأي كافي لا يكون تنتصر حزب تقرأي تصرف اللي بلا زاسب زيا تعلم مصيدكي نسخاتكم بقص كنت وصاهم زيد كن قلن تقدر حد قال الله حسرت عجي أكاونت أخو أنا إيدن كنت عصو أنا غيري تحابيري مس في لغينا ترك تعصو لوا مغنا بزح حسرت زيا بعف حاسيره حزبنا تحسر زلا رسع شرون قاسله زغونت أكاونت يخونتن أنا يبلك له قال الله سي لو ما عندكم وتتسي ولا بيتي وسخي سيتي حق جيله درفين داسو معكم وعلكم بيوتكم حلفت لو ما عند قال الله مراتي حزبنا سلتوار زلا زارس حشرون تا تاي حجي نتاي خطري موسيقي نتخالي تقراواي كتر لك مسكين تي تقراواي سي ترنيك هاي تعمي بورغلن تاتغلا بزو موسيقى صارف سبي كونن حنت رس حشرون تازي اترني كوزي دسك بلا دقي اري لتغار تحجزو غلن تاتغلن دابل تود سيكرتا تطي غلن تاتغلن غنطي لا عند غرا جيم تشاطو ساعات غليم انا يصرفي أنا بجلس يترانقل أنت كنتوا لازلك تصرفي أنا يتصرفون يوم قصتي تصرف شابك 4 نتو أنا هزب تقرأي وكيلي كنت تصرف نفسي وكيلي ثم تكوني حانق نبال ترديكي نفسي وكيلي تصرف أنا زين قل أنت عايز مسيلكي مسقلب قلت سبات تصرف من هزب توصله فريقا زبان ديرا أبزار رسات تنطلع بدا تخفت أنا كوكالجو قال إيه أنا كوكالكو إيه قلت كتعفر تحضر كم زار رسع زي 10 متعلم أنا بتعمي لزي أزد قفت قراوي كرتو لغو بتعمي زهزن البقى دماي تاجرة لوتوري مكينا قلن تاتقلي لا أوريسا واقا مكينا أي أخلت اللين لوتوري لا بإجعاب بجنسب قلن قراتا ملسي لا أنا لا ودي وطحيوه
تحكموس نودا بصيغو بعلا وبيقطس بعلا نبعلا نبجبات يرايو تسكر رايو امود ما تلك ميدام كحقين تقرصنا حد حرب سرعو شنت بيت فحفيحن سرعو ገንዘብ እዚ رايو ترى كونز جرات سرقس نزي عطوطو كبير اكاونت تحاصي ناي مسرق اكاونت دي اكاونت هونتم ريسات قرط نيروا قال الله شرمط ايبلكلو انا انت زعزني نزارس حزيا انا يبلكلو ابز غرويتيلا غرويتو زي انا اوروبا ندز نبر اب غرويتي نايزا غرويتي تصعدالا تاخذ بس شكر مع تصعد اقل تاخذ بور تقبر لا بكسارا غلغله تاخذ بتسبق خبر الله يبلكلو ولاديتي عديم لسن تاخذ بتسبق ابز غرويتي زلا خلبي تصعد خلبي ابرور يعصر لا غرم تاخذتي وانا كتسبق مع تاخذ بتصعد خلبي والله كو ازغامير يخي ازغامير املاح زي اكو موت غيري فوتي وازغامير املاح ترديكي انا كل متى اكسب اتنشن زبا كم زي عبيدا بخيا بملحسه سلازلفلفت هذا بعد خاطكم تقروا كوسخط مصيوم بعد في ولا بعلم يقروا بعد افهم يسمع فلز غوروا بعد تبع تراوان مصيوم جيفتي يزتخبلا بعداتهم تبع تراوان قرنتات قلي ترديكي ازوني انكم تحسلكم سخطكم تراوان ترديك حتى تصرفنا تبينا يتولوا حتى انا بتي مسكين زبي اينو في لي احوقسني في اللي نتاجروا نحنا بحث رسع شرمطة نزل تقع نصرفن نقرا نحنا اكاونت معصويا صريفاتنا حقين ايطوان صريفه اكاونت تشغور اللي وايلو اكاونت شغيروا او حيد لنا انا بقى انا في لا اتيجن انت تقول زارس حزيا حزب تقراي توكلنا اكاونت يخونتنا اقاتل انت كان قاتلك عليه ترديكي حزب تقراي كي تصرف بس رس حزيا لازم مسكين زبي كي تلعلو حزب تقراي كي تصرف لا اتي تزاري يوري نسخون انت لو مسيلكي اي تحرقي بزا رس حس شو من قزيا زيا زغابير املاح نسب غير يكون فطيروا ولا الله ترديكي زيا تصاري فالكي مساعي توردي هذا مساعد قربت لك معلت تقاقيخي مساعد قربت تلخ معلت تقاقيخي خصخي تقربين نبرك حتى رسع شورم تاع سايخون مناش ولا هاجر سب قال مش سبحان الله كم خما تحق زاقل نيرا انا حابت غيرا تقول انا ولا هاجر سب تبار ايفراوي تفلتي قومي اصرح ولا الله ترديكي حجلو ما حتى قال انت تقول اني اطلع تودس وي اطلع حواتي دا بخيتي كرتا تبل قال انت تقول ولا لو تفيدو صدقكم دا بخيت وي دا بدتي كرتا حيته صني الى حد طريق الى حد صرف انت عين دراما اتسرح كدا تسبك عسك لبنكو قرح له هي انت عين موسيقي زنقرداتني عرب اللي واقل انت تقول نساتن اي تماراي بلا قال انت تقول سلو جنزن كل يسرقن كل يزبلعن عميد انصخزن حواتي عند عرب زلوا كل يزبلعني بلاكي قرف عنده بلوتور نابلكن جنزب كنا يتشاطفا جنزب كنا يتسرعنا ويلنا قبيسنا اجي وا انت تقولوا بعلو دليو قال انت تقبره ولا نفسن زي تسرقنا يكون جنزبن اجي اسو اي ملكتن ابجنا يتصرف قال انت تقول جن حزب تግራይ وكيل تصرف اللي بلا حزب تግራይ وكيل سرق اللي بلا ترديكي زعلم ما نشرون قازيا ترديكي بتكر بزا افكر بزي اتصاري فايلكن ندخل رزبي تزيت تصرفاي مرز انا سريس ما فكرت عسكي صباح نقول فيديو خفيت كقال انت تقول زاغزي اكو حلافيتها ترديك لولو حنت شرم تاع اوريدي حسابك تاعها تعمل مين تاع اكونت تعصلا كاوز خفو كله صرف الامر لو ما في عمل تصرف كيا تحقص كمان تفضي صرفيات اللي خبط عليها تحقص نسا لازم تقراك تصرفيات اللي خصخي تحقص مشقه باخر جنزب تلمن ريخم زعما طنط تصرف وقال انت تقول لي نختلمن بر تخفت لنا ترديك له نزياس كما حيت قصار ازار صح شرم تعبدو ولا زموتات قال الله تبع بجا خيلكي بك انا تهزبي ايت صارف قال انت تقول ترديكي اشبليا وناس توبيك تقبريا نزي سبقيناس غزا خفيت توبيك تقبريا زار صح شرم اوريدي في لسه بايكوي اكونت قسم بلو انا تحوسي انا تحوسي خير قليسيو ترديك تعمل تحوس زار صح شرم ملمني غرور اتعصيا غرور اتعصو دي زار صح شرم هج خمسي ناي حنكم مثلا مونكي زغابير نسب زي فترة كمز غير كغرور تعصو تعملوا مونيتو قرط سبلا ترديك لولو تاتل من الاكونتي تعصلا نو مور هجي خليت 10 متحنيرا خليتو نقسم كما خليتو صاونا قسم نسا ترديكي حين سا قالوا اذن نعد عرب قال انت تقول زي فتاس نفيل خنا عصو يلن قال انت تقول كيرن قال انت تايد كيرن نو سيركي ريبورت غراس كوبي كيرن على خير كابز غربكي 300 شيء نبر 110 شيء وشينا له كيرنس فلو يبلغ كوبي كبران ريبورت غار كن زي خلا اوزو كاينا تردي كده
ازي لا يزرع تردي كده اجي اجي بقى ولا الله خمسي تزارب عليك بليس بنجاقي لتخور زبي اي تلعلي بليس زي اخر لك انا بخالي اريك قال انت زي اخ زاربك دايبه تيكو سلا سمعخني يعني اللي تشابك عشان اتيا تصقي حسب اي ثوره تصقي انت اسك صبغ انت تزاربك كم زخما حال حرك زد لبخا زترك سمع قلقسي تايله تصاري فيك كون تتعس تردي خاني سبا سلا زخنا انا مبر نحنا خم قرابتي تقابابيرنا ولا تحولنا تترفمو انا قرم انت اسك تصقي فلتك ابكزي حنت معطاتي غنركا كابتن تتصاري فيك ግን امتكلكا أقولنا هاجر كم هنكاي تلوني أنا أقولنا هاجر يكون إيرتراوي تستايله أيتصلنا مغناتو تخابرنا نتخيلنا هاد زبالة أمانتي نحنا بحلفي إيرتراو كم إيرتراوي تسجع أستوعب كاتوخين كبحلف ذات صندوق خبط بعد نقبل أي نقبل تعرف قريفوي كل سنة مغناتو نفس الدليل فرحنا زي كنا وي تسجع خينو منا قالوا زي كنا اسكي كابت وقن ورا وقسي انت تعرف يا حيش تردي خاني يحوات ناس يطولوا ولا وقسي ساعه زبال يلن صقاي تردي خاني بتفسخ حما انو فعت زبال يلن اوزي سزا حسبنا خلت عامت مولو قريفنا انا تصرفي جن بسوات كتصفك خلا ادي ارترا خمزي ادي ارترا ورتم ساعات يمنبرو خمزي لهم كتصرفوا له صرا سلازقنا نحنا خاطر سمعنا قبل ما نسوي هبنا جن كم زخما الله بصح تقوز اخون كا بعلى خمز غيرا كمز غيرا نسم ولا حنتي غبرون قال زبلها تقمت لهم تصرفونا له حتى بعد سنكر يكون كل خا اتا بسنك زي ان حدا 10 زي اخلاص كمزي نصرفنا كانت حبرتسب كتطعسيخا حجي انت قبل قاده لي قدم مورات كصقاي نسخه نحواتك ندم خالوت عقبل نحنا هون كنكر فينا تصرف عيد لنا بقى نحنا كنكر تخابي انا انت هاي موسيقي كلتا نغرين ايترانز نو فلو منقد دوري له حيزي كابت قالوا تدراجين زلم من الله انت مريم نصرح زرقي خابت بتكم تخام انت مريم تدراج خام لمن اوز انا بتعبي يصيو انا كم زعيت امو تدراج انت عين زغبا انت يكبر موسيقي لحد مسكين كغزا يمصا سب سلازي يقولوا في السوشيال ميديا سلازي يفلط حجزو يمصو كافت مسكين نسخينا فور اكزامبل $100 تحجزكي 40% زبالو 4% $4 نعين دوستو كاب حدث نسخ $100 تحجزكي ترديكي تزعل كسيل خمزي ناوج بوزو هاكي مسلك تم حجزتي بجنزوهم بتقوم يمسح جزء 4% يمزوسدو 100 شحتوات اسس 4 شعب جبهم يمزغورو بخمز بتقوم يزحجز انا زي وش سلوس فوتو يمكري نتزحجز نافت اكاونت سددالو بزخون اكاونت كنزب كيتسد انداولكو يمكري سمع حقني سن انا كل ما حد انت موسيقى تقراواي لو ما يصفوتو تقراواي سوقو زواردو يصفوتو امبركم زي ناي مخري قلمتات المغري ገንዘብ كنحزا تقارو ايتقشوا ገንዘብ كن يتبتنا كتحجز او كيصبح حجز صبوق يمحجز نافت زحجز دايركت نافت زحجز اكاونت اتو نامانم ليباب زمصيو زربا سلازخاله بخيات سلازخاله ገንዘብ كن ايتبتنا ايله يزاربي كل ما عاد مكري كن موزحت غزي نتحق يتسب الصعوبه يلني ترى حاسوت قلنتات كومينس فوتا بقى اكبيكا قلنتات فليتكا تقاروان زبانيرا تقراي ابصات قبرا تقاروان دبل تبكي تبل قل اندام سلت ولا حجر عيانو فوق سريحي قلنتات قلت بلكل زاشو مطاسي 3-4 عامت يا جرا ابي سعود العرب 10 عام زغبرا فوق يسرح عن كارز غرمكي اجي انت ايو نزارون مو اي سمعنا سلازي سمعها ننتاي نفس زيبا تزارب تلب من قلنتات قل زي لب ما تكون نفس اليابا أبزخ أب إيترون كعبزي سبسلة تأكل زلوا إيترون سمعتهم كم كعب ناكم زعيم كتحجزوا نتيجة قصة قلا عينهم ريهم قلنا بعد قلا أكون تحصلنا لكم لا حجزوا نامان ليبا أتون جنزوكم أتبولو جيفتي ولا الله بجيفتي مسوي ورجوعان تراخبت كل من يوم تراخيو كل من يوم تراخيو ترديكي مساجز آخر فيدا جفت سلود اللي يختم 5 كيلو كلام صوات نسوني خمو أبكم يوم تصارفهم أبكم تصارف إنها بزوري دو تنجا إيقع نزل رسحة شرام تجاو سرحيني بلع جفتي عايش دون دك إيري هلو إتراويا زي جز قالوا فورو ليبيا جرنت تحواتكم لكم حجزوا حجزكم نما أنهم شرم تعوز متعجزات خريعة جز أجرنت تقاوي أمس جفتكم جنزوكم ما يشلولو ترى وديت جنزوكم ገንዘብኩም አይችሉም ለምን ታخلام ታይም መሆን ገብረ መስመ ማወሪ ደምና ወሐቅኻ ገንዘብኩም ሰዓይታው አዲያስ ለሰነ እሰና ይቆነ ነሱ
يقنع الإنسان تجرا مبرع أبى تجرا أنا هو بنو خسرة مبرع حفتي بليس تزارو أنا خخيدي أنا نمتاي الإنسان تاجر تبذل أنا برادرين صدق حسب دوام كأسرة حتى 3 سكند كأسرة نمتاكم إلى زارب اللو جيفتي تاوز بزلو حاليلهم كي مسلكي نتر حواتي سلز حلي أنا نتن تجارو نتن نعت اللو سلز حلي نمتاي دك 10 شيء قلم تعطين أدمي مبزعة أي قبل ما نقسم وراي دل سرع نايسرع عندهم دخلوان سريعين كنبرع الدلي لما ناكله معك فيلم الموت صح نقول تطفو ترديكي سرع تزيت معي سرع عندهم زين كاتقول هذا من كيف نبرنا أنا السريعين كله مع التصرح الدل أنا برترديك بناء إتوان جيفتي قرنت عدلت عشان بيجيفتي جزيا وجنزب إيش وايد اللي نقومي أنا حواتي سلت فوتي أي نو ترديك الله بر أنا إتراود أمو ترى هو تنزي بنتاعي قدشنا على أنا أخذ هو مفتاح حلقة خوا إكزاكت أنا هوني كتحلي صبغ الله حقيقة يبلك anyway عمبو بيان انت هيدي خبل دليه هو صندي دليه حج عمبو بي شكر دحان قد فيه بقى عمبو بي سلبا من خيط فلتي خنا يسمى خريد ليكنيو اينو تانا خيسكي تدفيرو مخخا خم ديت قد فين مانم ليلا نقول ليلا كمان يبلكن تقراوي تاي قد في رتراوي تقد فين تحر يغاري يخلو مالتي انت عن تويد بلا نبر ود جوغان فور اكزامبل حجي اتود جوغان حاسيو تقاري كونون ترفع اساز بلنا نيروم وي تقراو تا كونون كوم بلنا نيروم عد بلينا يا اخو احنا عد بلينا كاو شعب مسؤوم سلازنبرت كافت السوم لصرفنا يا صريفاتكم صريفات نفسنا ترفع اسانا بليم لصرفوان يرم انا عسرت كنت عم تريكورني حتى تقراوي تلبي السخاء أواجع تحلون يركع شعو كم خلينا كتصرف كلنا كم كلمة خلنا ورايا حجي أخاف عليك كأس خاصي تعرف تجارو أبزن مسمى حجي سلد مسخة I don't know كنا عملت حاجة كخافت من سدات أتفوت أنا أنا جن أب كمبيوتر كوفي لله أبزر يقول جرى خصم معك ليه مالتي ترف عسى تزور رأي شرام مطلنا بلتنا كفا بينا عمين لنا حنت بالتي حجي أي تحسوا صا كمية مصرفوا وانيرم مصرفهم سلت فلت مسوم كأسل النبرة كم تسوم مصرفنا تعرفاتك حاجة دي تفلتوا عد بليني أنا مجمر تعرفنا تمان سلت مساهم سكوت فلتوا ولا حنت نجار يلن أنا هنا أبزل لنا أبز ميديا نوي عمد من تاي تعرفنا من تايبل كله ريكورد جرنا راح حزنا يوم مالتي anyway برغم عن تكبرك عم ببي شكر عايز تعرف دحين هزبي كل جزء خبري عم ببي شكر ناي ما نم هزبي خبري أب عالم هزب خبري نحنا مرحسنا قليلا يكون هزب خين تعرفينا كل تشكيل ناس قالوا لنا خبرنا هزب سلازلنا ناي ما نم عالم برنا هنا مرحس مرزي قلتي خفيتنا يوم